إذن احنا موجودين هنا في مقهى تطوان بالعاصمة بروكسل. معنا محبي فريق الرجاء البيضاوي وفريق وفاق سطيف الجزائري. معنا جزائري ومغربي كلاهما صحاب تبارك الله عليهم، خوت هنا في بروكسل. يعني سي محمد الهمام اللي معروف في كازابلانكا في درب السلطان، يعني المعقل ديال الرجاء البيضاوي. شنو القرعه الرجاء البيضاوي مع وفاق سطيف في مواجهه ساخنه في دوري ابطال افريقيا؟ مقابله صعيبه على ناس تندير بها، ما نقدروش نتناقشوا عليهم نقولوا غادي تربح ولا ديربي. غادا تكون فيه الكره، غادي يكون داكشي احتياط، لا وفاق سطيف ولا غازا، غادي يكون احتياط تام، حتى وحده ما باغا تخسر. شنو الراي ديالك والتخمينات ديالك في هذه المقابله ديال الديربي المغربي بين وفاق سطيف والرجاء؟ تقدر وفاق سطيف تربح الجزائر، تقدر وغازا تربح في كازا، ولكن شحال غتربح هذا، شحال شكون اللي غتكلفها الله اعلم. وشنو هي النصيحه ديالك بكونك انك لاعب الرشاد البرنوسي ديال درب السلطان؟ شنو هي النصيحه ديالك للجماهير ديال وفاق سطيف والرجاء البيضاوي اللي كنعرفوه رجاء عالمي وكبير جدا؟ الجمهور ديال غازا معروف، الناس سالمين كيشجعوا الفريق ديالهم. انا اللي متخوف شويه من الجمهور الجزائري، شويه عنفي، هادشي بلا شك. ما تخافوش انا خوت. سي الامين جزائري معنا، تا هو محب فريق الرجاء البيضاوي، لكن هذه المره هو جزائري وقلبه مع وفاق سطيف الجزائري، اليس ذلك سي الامين؟ هو كذلك اخي صبادي. حنا نتمناو مباراه تجري في الروح الرياضيه، ونتمناو خوتنا الرجاويين يجوا عندنا معززين مكرمين، واللي ربح فينا رانا خوت. شنو النصيحه ديالك للجماهير ديال وفاق سطيف والرجاء البيضاوي؟ ما يعملوش العنف وندوز في روح رياضيه وكلنا خوت، ونمشي عداوه ويا هادي. اذا كنشكركم، اشكركم كثير الشكر بالاثنين. نتمنى ان شاء الله تكون مقابله جيده والمستفيد من هذه المقابله هذه هو الجمهور ان شاء الله. شغاف اللي كنطلبوا شغاف، حنا كاع خوت بعضياتنا، راه غير السياسه اللي مفرقانا، ما حنا كاع خوت، كاع راه كاين جدودو، راه كاين في الجزائر ولا جدودو في المغرب، وراه حنا شعب واحد. انت مع سي الامين يعني هنا في بروكسل يعني خوت الحمد لله، ما عندي حتى شي مشكل. وكنشوفوا سي الامين ديما مع المغاربه، مع الرجاويين، مع التطوانيين، مع الوداديين. دائما حنا خوت. لا ما نوليش مع المغرب تطوان، رجاء ديما. اذا الجزائري الامين كيقول ديما رجاء. برافو عليكم، شكرا.